اقطب. لا خلاص من غيرك. وين الوظيفة؟ على طول وظيفة. موظف؟ ايوه. خلاص اخرج. يلا. ادي واحد شاي بس، ادي واحد شاي. يلا مع السلامة. واحد لحس. خلاص. عندك يدخلوا أربعة. كيف تتعامل مع التلفون؟ أول اختبار يقول لك كيف تتعامل مع المتصل، يعني الناس بيتصلوا كيف تتعامل مع الحريق، كيف تعرف ان الحريق، كيف كذا. كيف تتعامل مع الزباين؟ يعني الذي يتصلوا. ايش من زباين يا عم؟ الذي بيحرقوا. ايوه، يلا التلفون حقك قدامك، وانا هم أربعة. يلا ورق الاتصال، يتصل لك المدير يقول لك كذا كذا، وانت احرق الدنيا. يلا ورق الاتصال. الو، ايوه، الحين ان شاء الله قريب. هنا؟ لا حول ولا قوة. الحين ان شاء الله نوصل البيت. يلا مع السلامة. الو، فين يا اخي؟ شفت كهربائي؟ لا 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 لا، الحين ان شاء الله، الحين في الطريق ان شاء الله. ارسل ارسل. الو، ايوه مرحبا يا اخي. ها؟ ما قد وصلوش، يمكن الطريق معرقل. الطريق، الطريق. يلا مع السلامة. الو، ايوه يا اخي، فين؟ يا عسر، الان ان شاء الله، الحين احنا عندهم باذن الله. ما قد وصلوش، الحين يوصلون الحين. وانا عندي بورة. رجعت صوم انا. الو، عبده، امانة بسم الله شي حريق انا ولا انا؟ يا منعه، لا ما بش حركت اندف عند اليرن. يلا ما اسم. يلا زعما سافرت سافرت. يعني عبد الله لحالك. ابراهيم شرف. الو. والله انه يلا انا سافرت، يلا يوصل لك اتصال. ايوه خليني اتصل والله. يلا. انا خالد جمال بطونات. يلا. وذا سافر. ايش اتصال؟ جي جي انا جي جي. يا اخي البقعة هذه فيها حرارة. يلا. اكيد فيها حرارة. حقك رن. الو. عبد الله الجنفي. اذا مشي البقعة، الحرارة فيك. اكيد. اول خلينا نقصد الله. تعال اول ما اتصل استعد. يلا. جهز نفسك. الو. الو. السلام عليكم يا اخي. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف حالك يا اخي؟ الحمد لله. هذا يا اخي الرحمن المدني، الدفاع المدني. ها؟ هذا المطافي يا اخي. ايوه. يا اخي لا قدر الله عندنا حريق ولا شيء، ايش الرقم حقكم؟ ها؟ ايوه. والله ما قد فعلوناش كاشف ولا كنت ادي لك الرقم. كيف اتصلت؟ محشش محشش. محشش. حاضر. يلا دحين اتصل، دحين اتصل. الو. تغدوا تغدوا ما عاد شيء. الله. من عيني. غلطان غلطان. غلطان، الغلط مرجوع. الو. ايوه. تغطوا ما عاد. تعال هنا. تغطوا ما عاد عيجوش. هذا المدير يا بني ادم. تعال هنا. تغطوا غير وصاني ليك. طريق. يلا دحين اتصل شيبة. شيبة. يا الله. ما يكمل يبلغ لو قد حرق والناس اهتموا. الو. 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 السلام عليكم. وعليكم السلام. هذا المطافي. ها؟ المطافي. الماء. المطافي. ما في. واو. الماء بارد. ما هو الماء بارد؟ ها؟ ما تعرف الحي السياسي؟ ها؟ الحي السياسي. ما اعرف الا الحي القيوم. لا بالله البلد حرق السيجارة والحين ما قدرناش نطفوها، نطفوها. قرب الطفاية. وانتم ما تفعلون لهم. احنا نطفي حرائق كبا من الخرف، نجي نطفي لبنان سيجارة. يلا دحين اتصال ثاني. هذا عبد يفعل لك رنة. ما عاد اتصلش، ما فيش واحد. يلا دحين اتصل. الو. يا اخي ما معي الا 5 صنية، انت خابرك. حرقوا طلعوا قزازة. لا 5. ارجع نتصل لكم احنا. يلا دحين اتصل صوت كامل. يلا. الو. السلام عليكم يا اخي. يا اخي معنا حريق، معنا حريق. الله يصلحها. هي هي. اليوم اليوم يا اخي. اليوم؟ ايوه. اوه والله محجوزين. كنتوا عندنا برلمان قبل شهر؟ موسم موسم. تعالوا معنا. الو. يا اخي اتصلنا قبل اسبوع. ايوه. هربنا من جدة فويا جو. نقول لكم نتصل قبل اسبوع ولا شيء. ها. انا ما نصدق. اتصل حراق هيا يجي يطفي. ألو. يا أخي عندنا حريق. أي حريق؟ اليوم. أين؟ في الحارة يا أخي. أين الحارة؟ يا أخي هذاك اليمين. يعني جنبنا؟ أيوه فيسع يا أخي، الله يرضى عليك. يلا على طول الآن. ليش تحرقوا يا أخي؟ ناهي ناهي الحين ها؟ يا أخي اكتب. ناهي ناهي. وين كتبت يا أخي؟ هذا ما قلت. يلا. يا أخي هيا اكتب. ناوي ما تحرقوهم ها؟ يا أخي فيسع فيسع يا أخي فيسع. احرقوا ثلاثة، لا لا ما يجي، ما لهم دول عجب. يا أخي وين كتبت؟ بدنا في الدرج. هيا ترجع اقفز من الطاقة وهذا. يا ميت نفسي أجي أطفيكم، لازم طفيتهم. اقفز من الطاقة فدائي. يلا فيسع، وين كتبت يا أخي؟ في الدرج. يلا يا أخي فيسع، الله يرضى عليك، لا لا، وصلت عند القلة. يلا. أيوه. المفاتيح ضالة. لا، هو الدرج جنب المفاتيح. أيوه أيوه. مش لا بين الخساء الثاني. أيوه اليوم. أيوه، هذا حق المطبخ الثاني. اسمع يا أخي. أيوه خلاص، هذا جلق مرجع. أيوه أيوه. ألو. أيوه. عاد أنت معي؟ أيوه معك. خلاص يا بسم الله، ابسر من أربعة من اللي بيحرقوا جنبك وجي دهف. لما جي البطارية ما يجي. مش جاهز، عاد حرجتني. خلاص يعني جاهز. أيوه. انتم يا أخي. الحوش كبير. من المخرج؟ السلام عليكم. السلام. أنت اللي بتصلي؟ ماشي أنا. اطلع جنبهم. ما الثلاثة منهم؟ بنطلع ركاب. جمع حق البترول. ما عاد تدفعوا، احنا في الطريق. يا ابني أنا ما جمعش حق البترول، ما بترول، حنا بس أنا يحرقوا أي. أحن. أيوه. فرزة فرزة، قلبتها فرزة. هم. نفرنا الحريق. نفرين. وين قدر؟ وين قدر؟ في الجولة. وين جولة؟ لا، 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 شكرا، شكرا، هذا كويس، من الطريق. أوه، صح، نسيت. نمخر وين؟ اسرع يا أخي، اسرع، اسرع، اسرع. صاحب مطر قطع. في نظام. أيوة، في 60. ما؟ قبل 60. وإذا كنتم تحرقوا في نظام. أيوة، لا، لا، لا. ها، في 60 في صح. تحرقوا في نظام ماشي والله ما. ما؟ قبل 60. وإذا كنتم تحرقوا في نظام. أيوة، لا، لا، لا. ها، في 60 في صح. تحرقوا في نظام ماشي والله ما. يلا. خلاص، لا عجز، لا عجز، ما عنشتش، طفينا. والله ما أقبل. طفينا يا أخي. حرقوا من جديد. ما تقلبونا هكذا وترجع تقول لنا كملتوا. يلا فيسع. هيا يا أخي. استمر أنت الأول بتعبان. ليش؟ يكون تقلقني. تحرق شطاطة ومش داخل. تقول يا أخي. إن هذا خيرات. وتفتى بيه. قلت لكم مشغلين. اخرج، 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 اخرج. ايوه، ايوه. قلت لهم يا أخي، اخرج، اخرج. ايوه. الله معروف. ما فيش ولا بني آدم، ما فيش خزان. ما بش من، يا فضايح. سايبوا كوثر. أنا اللي معكم، وأنا حاسب سايبوا كوثر. تخيل تخرج داخل، تخيل قدرنا داخل. كنتوا داخل. ادخل، ادخل يا أخي، الله يرضى عليك، شاي. لا، يا أخي، حما، حما. معك المطلع حق هذا. ها. يا أخي، شاي، يا أخي، شاي، الله يحفظك يا أخي. شالا، مالك ما تدخل له معي؟ أوه، حرقت الروضة. ها؟ ما عاد لا مدخل. ما خرج يكتهر، خليه يحرق بين اخوته. نرفع لك الناس. هنا، هنا البأدب، ما هو ما هو مش فاهم الدور الأول، طلع الدور الثاني. حرقت الدور الثاني. الدور الأول حرق، خلاص. حرق، حرق. الدور الثالث. راح البلغة. الرابع. والنار بعدك. والنار بعدك. الصابونة. الخامس، الدور الخامس. طلعت الدور السادس، الجبر، إذا أنا في الجبر. والنار بيت الحاج. حريقة. أستاذ، أنا لي معكم من قدون، افرشوا بطانية شبعت علي معكم. أنا قلت لك السير محرك، ما تصيرش مطفي. أنا شرطك من البداية، لا تضحكش علي. يا محمد كذا ما ينفعش. عرفت كيف أفعل له؟ شي زرار. أيوه. زرار. شو ما أقول لك ما ينفع. إيش؟ لكن مش تقول لي هذا عيب بما. تمام، ما بعرف. والله ما تعرف. أنت ماشي حالك في السياسة. نقلب على الله وخلاص. ما في، طلب يا محمد. ما ناخذ طلب. في الجامع بس عادي، خذ الجمهور. أنا في الجامع، لو بأسير أطلب في الجامع وبها. ماشي تصرف، تخيل إن أبوك ماشي تصرف يا محمد. مثلا تبي. أيوه. وأنا قد قمت أطلب. أخواني، إن الحمد لله. مش هكذا يا بني آدم، تخيل أبوك ثاني مرة، بني آدم مش محاولة. يعني أطلب. أخواني. يا أخواني، ابني يحرق. يا أخواني، كيف حالك يا أخواني؟ مش نطلب، مش نطلب، لا تكذبش علي. لا، مثلا. ماشي. يلا خلاص. أخواني، أخواني كلكم ادوا لي إلا هذا معروف. صار والله يهمك، جينا على مكانك. خليك. أنا سرنا بعيد، واحد يبصرنا، واحد يعرفنا. في الصحراء. ما تعدينا في الصحراء. بس عشان معانا يدولنا. هذا مهم. يلا. أنا صديقك أول ما سلم، هي اكسب الجمهور، أول نخس. أنا أول نخس. يلا. يلا. مش استهزاء بالصلاة، غير بروفة، عاد الناس في شغل مسوين في الدار. يلا. أول ما سلم يا محمد. يلا. السلام عليكم ورحمة الله. أخواني، والله ما خليني أكمل، خليني أكمل. عايز أروح عشان أطلب من قبلي. أنا بقول لك مكسور ما يطلع. ها. صح، لما مسموعة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. الدنيا يا محمد، ها؟ بس يا محمد. يا محمد، بالضبط. مش أنا محتاج. أنا محتاج، أنا أقوم، أنا محتاج. مو ما أنت. لا، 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 لا. أقوم على بدل. يلا، تمام. تقول حرق الدنيا بلاد يا أخواني. خلينا نشكر منكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. حرق الدنيا يا محمد، والله ما في. عجب، مش عجب، مش عجب. حاجة، حاجة، أي حاجة. الله أكبر. باقي لي ركعة. مؤمن، باقي لي ركعة. لكن جيت في الثالثة الحمام الزحمة. يوصل آخر ركعة يقوم، يلا. أنا جامع ثاني. ها؟ تيجي صلي بي. إيه، صلي، صلي، صلي بي. صلي بك. صلي الناس يفعلوا. سير كيف بالزق جامع زلط. سير جامع مزلط كيف يجي. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا جماعة الخير، صلوا على رسول الله يا اخواني. انا يا اخواني بدأت. يا اخواني اللي بيتوا جهالهم لا وسط الجامع، قلدكم الله، هذا يرضي ارحم الراحمين؟ ما عاد ليش ما بنقول وسط الصلاة. قلدكم الله، كل واحد يضبط جهاله، رجاء غاية الرجاء. يا اخواني صح. انا عندي نفس في هذا الهلال. يا اخواني صح. يا اخواني. والذي قلدكم الله بيدخل من الحمام عزكم الله بالصنادل وهم بيوضروا. صح، صح، صح. انا ما قلت لا في يومين، قلت في يومين. ليش ما تحاكى؟ وانا مصلي قديم العصر، ليش ما تحاكى؟ يا اخي افرض واحد يوم يمسحهم هكذا وانت كل يوم اهداء اهداء، ما بلا حقي ولا قطعوا مزغرين. خلاص يا عبد الرحمن، عبد الرحمن. السلام عليكم ورحمة الله. ما يتحاكوش في الصلاة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. يا اخوان. الله أكبر. نسينا أربع ركعات. سجدة سهو. يعني بتعاندني. افرض مثلا الإمام نسي ولا شيء، هذا فعل سجدة. وانت عاد تقول: اخواني، سجدة. اسمع. انت عني. يا اخي. يلا يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. نفس الرجال تحاكى ولا شيء. يا اخواني، معي 50 جاهل، 50 جاهل يا اخواني، انت فوق الباص. بغير اكل، بغير شيء. ايه. والله يلطمك الطارق. 50 جاهل مالك؟ 50 جاهل يسعمني ارنبه. والجنان. متزوج بشركة يا ابن الذين. بديهم بالمتر، مش ب9 الأشهر. ايش دخل زيت الزرع؟ زيدوا المطاري. معي فوق الباص 50 جاهل عايزين رحلة. سكر، سكر. سير، سير على أسلوب. يلا. ما ترخششهم. يلا. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. ما دراك؟ أنا أعرفك. انت تعرفني. ما صدق يا اخواني. صدق، انا صدق يا اخواني. اخواني. لا، لا صدق. اسألوا. العسل. مش أصغر عند الباب وانت تجمعها وتطير. ما دخلك؟ وانا اخرج واخرجك. اخرج وهي اخرج واغلق عليك. بالزلزال. هي انا اخرج، خرج، غلق الباب. اسكت، دي قصة ما أحكي. اخواني، والله ما وقفت امام الوجه الرضي هذا الا قدوة الصدق. انني لا استحي ان اقف امام الوجه. يعني وقع، وقع. ما بين استحي ما وقفت. اخواني، ابي صدم 20. 20، 20 ريال. مش 20 ريال الصدم. صدم 20 واحد. انك 20 واحد، 20 واحد يا ابني. 20 واحد. بس، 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 بس. يلا، انا شايف هذا وانت معي. يلا. صدم 50 الصدق. ما كيف 50؟ ها؟ كيف 50؟ هم كانوا في زانة. انا ما صار مثلا. يقوم يدرك تعرف، مش 50. الصدق 15. والله لو تقول لي اثنين ما انا مصدق. ثمانية صدق. ما. نكسبك زبون بس. الصدق هم ستة. قلت لك لو تقول، والباقيين؟ الباقيين هم هربوا ولا كان بيناوي لهم. الباقيين لما يقول كانوا يصيروا. اثنين. ولا اثنين، ما يمسك. ابي صدم على الخنبه وسلم الله. طابات. طابات يا توفيق. واحنا ما احناش محتاجين. والذي عايز شي زلط يجي، وانا ادي له زلط. تيجي، تيجي. ها؟ تيجي. تيجي 50 حق الرجال. سمنت. يا محمد مش عارف. طب كم زدت من طلب؟ يا محمد، صلي على رسول الله. صلي على بعض. انت سلم يمين وانا شمال، ونقوم الاثنين نسلم العدو. يلا ثاني. بس. في الجامع نفسه تلاقيني. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. يا اخواني، صلوا على رسول الله. يا اخواني، انا مريع من ظهر. يا اخواني، صلوا على رسول الله. انا وصلت السوق يا اخواني، صرفوا علي الزلط يا اخواني. لا، لا، لا. وانت من قال تدخل السوق ومعك الزلط؟ اخواني، انا الذي هذا كذب يا اخواني، يا اخي ما يرضيك ترجع امس يا اخواني. هذا مقاول، مقاول. يا اخواني، صدق يا اخواني. صح، معي تليفون، معي كل حاجه يا اخواني. وانا ما انا مش لحد يا اخواني. يا اخواني، جزاكم الله خير. والله يا اخواني، يا اخواني، يا اخواني. اخواني، يا خواجه، يا خواجه. الحين انا نقصد الله. اخواني، والله ما عاد درينا من هو الصادق من هو الكاذب. كثروا المطلبين، قلدكم الله، صف مصلين واربعة صفوف مطلبين. يا محمد. يا اخي ما ينفعش هذا يا عمر. معناه ايش؟ ما ينفعش. ايوه، اسرق. هذا بسيطة. من السرق. ليش؟ انا مع الظلم. حاجة بسيطة نسرق، يعني اسرق تلفونات في السوق، تلفونات زلط، حاجات بسيطة. التلفون ب50,000 ابو خيمرة. ابو خيمرة وبعدها حبسة ابو 1000 بعدين. توفيق، انا ما فينيش للملاحقة. هذا علمك انا، اخليك. امانة لو ما يسلم انه شعر راسي. اعلمك انا، اخليك تقبل سارق. يلا تمام. يلا نسرق هنا. طيب. سامع على الزوج انت واصلي. يعني من القرية، وانا الدفع، يعني عرفت انك من البلاد، اوصل اسرقك. ها. يلا. يلا. علي. ها، جرزك. اصبحنا واصبح الملك لله. احاسبه. ايوه. زلط، والله زلط. رزقي. مسامح. لا. انا ماسك جيبه. شي تسرقني؟ مش انت اللي اسرقك، مش انت اللي اسرقك. ها، مش انا داري. ايوه، مش انت داري. يلا تمام. بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخي شكلك سارق من تحت. يا احمد، خيرة الله عليك. انا شيء، شيء. شيء. بس عليك الجنبية وبس عليك. يلا، يلا. جنبي. يا سعم، يا سعم. يو، يلا. ايوه، هذا الشيء. صباح الخير يا حاج. صباح الخير. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. ما عرفتنيش؟ ها؟ ما عرفتنيش؟ الا. من؟ السارق حق الحارة. الله. يعني انت سارق تراث. هذا صحيح، كنت تجي. اجي. اعرف الناس تخبل. اخبل. ايوه. السلام عليكم يا ما مثل حاجة. ايش حاجة بس؟ وين؟ 10. اخبل ومطلق. افعل نفسك عاقل، عاقل، خير الله. عاقل. رزين. يا استاذ، السلام عليكم يا اخي لو سمحت. السلام عليكم. اشتي اكلمك في موضوع كذا، ممكن يا اخي؟ تفضل. يعني ما بالله انا يعني كيف احوالك؟ قطر اسناني. شمك ان انت سارق. اخطى اخطى، خلينا نسرق بس على المال. يلا. يا استاذ. ايوه. لو سمحت يا اخي، تعرف بيت العاقل؟ لي 3 ايام انا ضايع يا اخي، اشتي بيت العاقل هنا، اين اقرب بيت العاقل يا اخي؟ والله ما بش هنا عاقل. ايوه. كلهم مجانين في الحارة. ايوه، فين يا اخي رجال؟ الله يحفظك. بس اثنين الصدق. ايوه. اثنين عقال. واحد تجي له من هنا. ايوه. غد. يا اخي بسرعة الله يكرمك، الله يحفظك. واحد تجي من هنا. ايوه. واحد اللي حق سارق سبقه. تصدق؟ وبعد ما هو ترجع. الشميز حقك فيه مغناطيس. ايوه صح، قالوا لي كذا اربعة قبلك من الصبح. ايوه. حياك الله استاذ. بعدين تاخذ طوالي. يا اخي قطبنا. اقطبها. اقطبنا عندي سرقني. والله مصيبة. والله من سارق. كيف فعل؟ بتجابرني. ولا يتحاكى ولا. يا الحين اسرقني انت. اذا تسرقني صيح لي. اسرقك. السلام عليكم يا اخي. يا اخي تعرف بيت العاقل الهان؟ من اول شيء تسأل هكذا. ايوه، اسأله ومن يوريني. ما في يا بنت خيرة الله عليك. ها؟ اسلوب اسلوب. اسلوبي. يا اخ. سارق وصعلوك. ما يصلح، ما يصلح. يلا تمام. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا اخي لو سمحت، اشتي بيت العاقل الآن. نسرق على طول، اشتي بيت العاقل. اشتي بيت باسمه. بيت الذر، اشتي بيت الذر. وانت بتزعل، وانت بتزعل. وانا بنزعل. يا اخي لا تزعل. يا اخي ما استرش اسرق. حنبت يدي فشلت. يا اخي بس بس احد السوق، انا بسرق. اعملوا التلفون. يا اخي هذاك العلاقة، الله يرضى عليك، هذاك العلاقة. وانا اديني تيك العلاقة. العلاقة والله. ما بنبصرهاش من هنا، شايفنا من هنا. يلا. هذاك العلاقة. ايوه كم يا اخي، كم امس انا ذكرتني امس. الصدق. يا اخي تيك. يا اخي، يا اخي جدعان كيف؟ يا اخي انا اشتي العلاقة اللي بتتعنقل من هنا لهنا، تنقل من هنا لهنا، رزيها. دوخ بالتلفون. زين، زين. يا عم ما ينفعش هكذا، هكذا ما ينفعش. هذا بنسوي بقى. هذا التلفزيون. ايوه. شيء اعمال. زين التلفزيون. ما نفعل؟ مثل. نمثل التلفزيون. ما نمثل. مثل كاميرا خفية. مثل كاميرا خفية. مثل كاميرا خفية. كيف نفعل؟ اختار واحد. ويقول والله فجعتني انت، ويضحك. يقول معك الكاميرا الخفية ويضحك ويعزمنا نتعشى. لا ما هو يضحك بساعته. انا شغال ويبعدها اتخج. وانا اقول له الكاميرا الخفية في الاخر. علي علي. هين عليك. افتونا فجأة عندنا. عندنا فجأة. الناس يفجعوا. انت فجعني. وخليك تضحك. فجأة وخليك تضحك. سبحان الله. يلا اختار. لا، انا تفجعني. إيه. عاد تصحى. ما غير مثلا. مثلا. شو تفجعني انا؟ انا بفجعك خيرة الله عليك. لا، مش انا ذا. ايش بتفعل هذا؟ بتجي لي الوحشة. شن داري؟ يلا. ما مستعجل، ما جزري. لا، محمد، اختار. اختار، اختار، اختار. يلا. من هنا. وانا والخفي معي كاميرا خفية. يلا. ايش مفتجع؟ كده انا جاي. فجعيني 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 فجعيني. يلا. انداري لو فيها التفت من القلب حيموت على طول يا ابني. يعني؟ لا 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 لا. يعني فجعت؟ لا لا لا. يلا. لو فيها سكر انه مات. صح. علي صح علي صح علي، اقول لك. انا افتجعت. لكن والله وحش. يعني طريقتين. ايوه. يلا. سارق سارق سارق. هذا سارق ضد ما حركته. انا سارق سارق. ها. يلا. يا اخي باسلوبك يا محمد. يلا. انا الوحش. انا الوحش قبل. اسلوبك. يلا باسلوبي انا. اختار ما عليك الا بس. ايه يا عزيز. لا. ابوك. لا لا. ابوك مات. لو كنت مات من اول كنت ابوك. ها صح. سر ثاني. يلا سرع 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 قبل ما تحلى. سرع. يا توفيق. ما في مالك. اسمع، لا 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 لا. ما ما. سألك وغر اختك. ما اختي. اختك، اسمع، اختك. ما اختي. لا حول ولا قوة. مالك يا محمد حاجة ما هو. اختك انضربت من الدور. يا محمد. انضربت من الدور الثاني. ايوه. وضيعت البليزر. ايوه، في الدور البليزر.